في أحضان الأرض تنمو حبوب بسيطة، لكنها مليئة بالخيرات. الحمص والعدس كنوز طبيعية تمنح الغذاء والقوة للحياة. من هذه الحقول الخضراء تبدأ رحلة العطاء، حيث يلتقي تعب الفلاح ببركة الطبيعة. حبوب صغيرة بقيمة كبيرة تغذي الأجسام وتزين الموائد بنكهات أصيلة. الحمص بطعمه الغني والعدس بفوائده المتعددة عنوان للخير والبساطة. هنا نزرع الأمل ونحصد الصحة.